نويتي لي القضبان وانا ماني ساجنك. الوداع في الامان ما كاش قال يسافك. قفطانك كفان شوفي ما اللي حاسبك. ما جاك السلطان ما داك اللي ناسبك. الا الا إيه. ولا أبالي. الا الا إيه. Enfin راني في Alger Centre، عندي شحال ما حبطتش. دوكا حنتلاقى مع ماما ندور كش ما نشوف كش ما نشري، parce que خلاص Garden ما كان والو. Donc توحش Alger Centre، نبارطاجي معاكم نشوف واش نشري ان شاء الله برك نلقى تاني هنايا وبارطاجي معاكم. عندي شحال ما هبطتش، صباح فرينا شغالات. راني نشوف عفايس شابين. Par contre شوفوا par exemple، par contre هاد ال magasin عنده عفايس شابين، دوك من بعد نوليلو. وهذه هي، شوفوا لي هاد la veste fourrure شحال شابه تهبل. عبالكم بلي هاد العام بزاف tendance، je pense نديها، دير 580 je crois، magnifique. شوفوا صحاباتي، كي ندخل من برا اول حاجة نديرها انه انا نلبس بيجاما قبل. اليوم درنا tour du monde، عبالكم راني منا الحوانت شريان درت بزاف عفايس اليوم، دار ماني دارنا. المهم لدوك مازال ما دخلتش لداري، كي ندخل نوري لكم واش شريت كامل. Bon يعني ماشي شي grand chose برك، هذا خويا بيحرش بيا. Bien sûr هاي نحن نعاونو ماما تاني، تزيدوا نتوما تشوفوا ماما نعاونها. المهم راني ميتة بالعيا، j'espère بوك ندخل نوريكم واش شريت. لي باغ ماما اليوم شفت كاع العالم، كاع العالم شفتو، اللي تلاقيتو اللي ما تلاقيتوش. على بالكم تاني اليوم جاتني واحد الخلعه ما نحكي لكمش، تليفوني نسيتو. شوفوا دوك نحكي لكم l'histoire. كنا في Meissonnier، دخلنا عند هذاك مايسترو، bon كاين بزاف اللي يعرفوه. كان بزاف الغاشي و sous-sol تهيقلت، وكانت طابله هذيك الصغيرة صغيرة تاع deux places، وكنت رافده الساشيات، ماما رافده الساشيات، ما لقيتش même pas ساكي وين نحطو. تغميت، قلت لها ماما ما نقدرش انا الاستخارة ما نحملهاش، قلت لها نبدلو. ايا كي نضنا انا خليت تليفوني وما فقتش بلي خليته فوق الطابله وما على باليش بلي نسيتو تماك. المهم خرجنا رحنا زدنا درنا حوانت وبدلنا restaurant، رحنا واحد restaurant في ديدوش. كي دخلنا هاي باش نجبد تليفوني نعيط لخالد نشوفوا واش دار واش ما دارش. دقيقة ماما، هيا ما لقاش تليفوني. دوكا يا اخي عندي ثلاث تليفونات، لقيت زوج وهذا اللي فيه، non ماشي هذا اللي فيه la puce ما لقيتوش. نحوس، قلت لها ماما شوفي داو عندك وقيله خبيته في صاكك ولا في جيوبك. حوست حوست والو، قلت لها عطيني نعيط في تليفونك. حوست والو، قلت لها عطيني نعيط في تليفونك. نعيط بتليفوني تليفونها لتليفوني طافي، خطره شاعل يكوبي وبعد قاعدين غير يكوبي ولي بعد طافي. قلت يا ربي خلاص توخت في التليفون وشداني وشداني. ماما دات لي بانيكا كحلة، بانيكات اكثر مني انا مولا التليفون ما بانيكيتش هكاك، بدات تعيط. المهم ما خلاتليش، قاعدة نتفكر وين رحت وين رحت وين رحت، و en même temps نعيط بالسيف باش ريبوند لي. وقيلا تما كيخدم serveur ولا في la caisse، voilà. قال لي oui madame، قلت له وين راهو تليفوني؟ مصباح لي نعيط كنت تكوبي ولي وكامل وال réseau ما كاش. قالوا لي oui parce que ما كاش ال réseau sous-sol، راكي نسيتي عندنا روحي تريكوبيريه. Finalement ربي ما كتبناش نبدلو restaurant، عاودنا ولينا كلينا في مايسترو وريكوبيريت تليفوني. الحمد لله اللي نسيتو فوق الطابله وما سرقوهش ورفدوه les serveurs ولا je sais pas شكون صابو. لو كان راني توخدت تليفوني في les contacts. Alors là، هذاك التليفون، c'est vrai عندي فيه 13 Pro Max، mais هذاك اللي فيه كلش، فيه les contacts، كلش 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 فيه. قد ما نقول لكم فيه كلش. جاي نقول لكم بلاكو كامل، ننصح روحي قبل جاي ننصحكم. Donc لازم تنوضوا، كي تنوضوا تفيريفيو الطابله. انا شغل شفت، mais بصح شغل ربي عماني، ما شفت bien، ما على باليش كيفاش شفت، بالك ما شفت، والله ما على بالي. المهم، surtout وين عفايس هكا تكونوا بزاف الغاشي، problème زيا ريبونداو. لو كان ما على باليش كاع وين كان تليفوني، ما درتش في بالي نسيتو في مايسترو، انا درت في بالي نسيتو في كاش magasin ولا. المهم، انا حكيت لكم حكايتي تاع اليوم. دوكا une fois ندخل للدار نوريكم واش شريت، وهذه هي، ونبارطاجي معكم تانيت واحد les stories كنت موجده. الغرام أحلى من الأغاني، من كلمتين من سلام ببقى حد تاني. لما يميل قلبنا ويا يميل، تفتح عيوني وعمري كله مش قليل. كلام عليك الغرام أحلى من الأغاني، من كلمتين من سلام ببقى حد تاني. عبالكم 10 minutes كملت شعري. Surtout اللي دايرين soin وما يكونش شعركم vraiment يتقاطر. شوفوا، un conseil، ماشي غير تخرجوا من la douche تجو تنشفوا شعركم ب la brosse soufflante وتجبدوه. خلوه ينشف bien في السربيته ومن بعد اروحوا تنشفوه. Non seulement ما حش يتقصف شعركم وراح تكملوا rapidement وشعركم يخرج en bonne santé، يكون brillant. شحال تحسوا شعركم souple كي تجبدوه ب la brosse soufflante، incroyable mais vrai. شو ما باش واش درتو في شعركم، بزاف يخرج حنين. رانا داخلين 2026، شكون اللي مازال ما راهيش تستعمل brosse soufflante؟ هذه حتسهل لك الحياة يا مدام، ما تعجزيش كامل. انا avant ما كانت عندي la brosse soufflante، ما كذبتش عليكم، كنت نعجز، ما نحب نشفو، ما نحب نجبدو، نخليه هكا كينشف à l'air libre، alors que c'est pas bien. تما كي يزيد يتقصف شعركم وينوضوا بزاف les fourches، surtout اذا رقدتو directement بها. انا كنت نديرها، ما نكذبش، mais une fois شفت la brosse soufflante هذه وديكوفريتها، la première marque اللي استعملتها c'est bien تاع انزو. ما وليتش كاع نخلي شعري ينشف à l'air libre ولا نخليه هكاك طالع. راهي 8 تاع الصباح، 8 تاع الصباح، 8 تاع الليل، باش تعرفوا شحال راني l'état، يعني عيانه فيها. 8 تاع الصباح، voilà. والله غير 8 تاع الصباح وانا برا، راني 12 ساعة وانا برا، مازال ما دخلتش. نعم سيداتي، دوكا نحط لكم تاني واحد la story تاع مورفيكس، تبعوها. C'est un concours très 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 intéressant. كنت وجدتها لكم déjà، بصح اليوم باش حنبارطاجيها لكم، تشوفوا les stories هكذا باش تستفادوا كامل les mamans. هاد la story ليكم واللي عندهم الزهر surtout. دوك تشوفوا علاش عندكم الزهر. هاد الايامات حنجيب لكم بزاف بزاف les surprises، منهم la marque مورفيكس راح تربحكم des cadeaux راكم كامل تستناو فيهم. Est-ce que vous êtes prêtes، les mamans اللي حيولدوا le 1 جانفيي 2026، le 5 جانفيي؟ هاد le concours تاع الزهر انا نسميه. Donc اللي حتولد le 1 جانفيي، 2، 3، 4، 5، لازم تسمعوا bien هاد les stories ولا تبعتوهم des personnes اللي تعرفوهم حيولدوا في هاد les dates. C'est très simple، les conditions شنو هما؟ تدخلوا la page تاع مولفيكس، حنخليها لكم هنايا، راح تلقاو un post وين راح يهضروا لكم على le concours، دايرين لكم او باين بلي un concours. تكومونتيو بلي حتولدوا telle date، وفي ال message privé تبعتوا لهم une preuve بلي صح ولدتوا من 1 le 5 جانفي 2026. تصوروا carnet de santé ولا la feuille اللي مدوها لكم في l'hôpital ولا في la clinique. Les cadeaux، c'est quoi؟ En tout كاين 10 gagnantes، ياك؟ 10 gagnantes حيربحوا من هاد les cadeaux. Le premier cadeau، حتربحوا des couches تاع la marque مورفيكس قيس عام. Imagine، c'est énorme، الله يبارك. Donc هذايا c'est le premier cadeau. Le deuxième cadeau، تربحوا une chaise haute، كاين des poussettes، des pochettes de produits. produits d'hygiène pour bébé. C'est des cadeaux très intéressants، كل maman تسحقهم، كل maman حيفرحوها هاد les cadeaux. Donc ما عليك غير تروحي تكومونتي اذا شتي روحك تولدي بين هاد les dates. بزاف بزاف هايل هاد le concours، donc روحوا بروفيتيو، بارتيسيبيو من دوكا اذا تعرفوا روحكم بلي تولدوا هذوك les dates، parce que vraiment ما بقاش الوقت. روحوا كامل تبارتيسيبيو، واللي تعرفوهم يولدوا في هاد les dates ابعثوا لهم les stories، هما تاني يستفادوا ان شاء الله، pourquoi pas. Donc نقول لكم مبروك عليكم ويتربى في عزكم le bébé ديالكم à l'avance، ومبروك عليكم les cadeaux تاني d'avance. Donc ان شاء الله كامل تروحوا تبارتيسيبيو وتربحوا كامل من هاد les cadeaux بزاف هايلين.